وحياتي كان فنان ومشات بالدركان. وبليتني وامضي بيني أراك دير بيضيك ويتنادي ومات. ترى عمرك كامل ما شفت يميتي. واخذ بيض امضي بيني أراك دير العصير فرش راسي وماتي. واخذ ما يا قري قري نادي تاتو يا من قفيا وابويا ويا ويا. ولدي ويا الحرية زوانتي. اخويا نضدني عبالني وانتي. نار اللي بغاتو هي اللي ما يبقى فيا. واخذ بمطر يا بيتي اللي بتخصنا نار تغيرنا وطيتي. الله الله. وحسيت الخطر ناوي يخضر هو. وهلا وليد الذهبي أصغر مشارك في النجم الشعبي في صنف الذكور، الآن في ال prime النهائي. مرحلة طويلة قطعتي معنا وليد، الآن اللحظة الحاسمة. الليلة غادي نتعرفوا على شكون اللي غيفوز بلقب النجم الشعبي. لجنة التحكيم، الآن بغيت نعرف الرأي ديالكم في الأداء ديال وليد. زينة الدودية. السلام عليكم. شكرا رشيد. السلام عليكم وليد، لاباس عليك؟ الحمد لله. أنا فرحانة أنك وصلتي معنا النهائيات، لأني أنا كنت من الناس اللي حسوا أنك غتمشي معنا، قلبي ما خيبنيش. بصراحة عندي تعليق بسيط جدا، هو أنا كنت كنتظر منك أكثر من هكا وليد، لكن هذا لا يمنع أن صوتك زوين وغزال، لكن الزعري عنده حب ديالو. الحق اللي درتي كان خصك دير فيه كلام شوية كبير، لان كاين تبارك الله في الحب كاين، في هاد العالم كون بحثتي زدتي بحثتي غادي تلقى فيه كلام كبير وكاين فيه ما يتقال، لكن هذا لا يمنع اني نقول لك الله يوفقك وتبارك الله عليك. شكرا. سي عجيب، عندك شي تعليق؟ اولا هاد الخادم غنيتيها بطريقتك انت، زوينة ما بيهاش، غنيتيها مزيان، ولكن خصك تنتبه لواحد القضية، وهذه قلنا في ال prime الفايت، حب. ان في الحب الزعري راه ما تنمشيوش بطريقتنا حنا، تيحكم علينا الكوامانجي. خصك تمشي على الفراش ديال الكمانجه، كيفاش القوس خصك تحط، خصك ماشي كنقول لك انت، كنقول حتى لكاع الفنانة كلهم، راه في الحب الزعري كاين واحد المشكل، راه ماشي الحبة الزعريه هي انجيبو شي.